في هذا الفيديو غادي نخدموا على 10 ديال لي زيكزارسيس في لابارتي ديال لي طابلو ا دو ديمونسيون اللي كنسموها بلي ماتريس. غادي نقادو واحد البروغرام كيحسب ترونسبوزي ديال واحد الماتريس، واحد البروغرام كيحسب لاديسيون ديال دو ماتريس، واحد البروغرام كيحسب لا مولتيبليكاسيون ديال دو ماتريس. غادي نقادو واحد البروغرام كيخلينا نافيشيو التريونغل د باسكال، وكذلك بزاف ديال التمارين الاخرى. في كل اكزرسيس غادي نشوفوا الطريقه والخطوات اللي غادي نتبعوها باش نحلوا ولا باش نكتبوا البروغرام بكل سهوله. الي سي بارتي. في هذا الفيديو رقم 23 في هذه السلسله ديال الدروس وديال التمارين ديال لونغاج سي غادي نخدموا على لي زيكزارسيس ديال لا بارتي 9 ديال هذا الكور هذا اللي هما لي طابلو ا دو ديمونسيون. غادي نبداو بالاكزرسيس الاول اللي هو الاكزرسيس 106 في التوتال ديال لي زيكزارسيس اللي شفنا في هذه السلسله هذه. في هذا الاكزرسيس غادي نكتب واحد البروغرام فيه دو ديمونسيون يعني على شكل واحد الماتريس، فيه 3 ديال لي لين و6 ديال لي كولون. من بعد هذا الطابلو غادي نعمروه بقيم اللي هما نول. هنا باش نفهموا اكثر دونك لوتيليزاتور غادي يحاول يدخل دي دوني وغادي نافيشي له لي ريزولتا. انا ما غادي ندخل لوتيليزاتور والو، اون فوا اكزيكوتي بروغرام غنافيش واحد الطابلو فيه 3 ديال لي لين و6 ديال لي كولون، ولي كاز ديال هذا الطابلو هذا كاملين فيهم دي فالور اللي هما نول اولا كيساويو زيرو. قبل ما ندوزو الكود بلوكس نعطيكم لا ميثود. اولا كما قلنا عندنا 3 ديال لي لين مع 6 ديال لي كولون بهذا الشكل هذا. دونك هنا كنبداو من 0 حتى ل 2 من 0 حتى ل 5. ابري باش نعمروا لي كاز ديال هذا الطابلو هذا كنديروا دو بوكل، واحد البوكل غادي يمشي من 0 حتى ل 2، واحد من 0 حتى ل 5. وفي كل ايتيراسيون في هاد لي دو بوكل غادي نافيكتيو القيمه 0 لا كاز تي اي جي. الوغ هادي هي لا ميثود اللي غادي نحاولوا نترجموها باستعمال كود بلوكس. اول حاجه غنبداو بها غنديروا لا ديكلاراسيون ديال الطابلو اللي هو فيه 3 ديال لي لين و6 ديال لي كولون. ليطاب 2 انني نديكلاري في هاد الحاله اي و جي باش غادي نخدم في لي دو بوكل لي دو زانديس. ابري غندير دو بوكل. البوكل الاول كيمشي من اي ايكال 0 اي انفيريور ستريكتومون ا 6 اي بلس بلس. ابري غندير البوكل الثاني نفس الشيء فور هاد الحاله جي ايكال 0 جي ستريكتومون انفيريور في هاد الحاله 6 هنا دونك نورمالمون اي انفيريور 3. ابري اي بلس بلس ولا في هاد الحاله جي بلس بلس لا ميم شوز نقدروا نديروا لي دو زاركولاد. وابري غنديروا تي اي جي ونافيكتيو لها القيمه 0. دونك باش نافيشيو هاد لي زيليمون تو سامبلومون غادي نعاودو هاد لي انستركسيون. غادي نقدروا نديرو برانت اف فوالا. نقدروا نديرو هاد برانت اف هنا يعني نقدروا نربحوا هاد لي لين نقدروا نديرو هنا نزيدو هنا نديرو برانت اف، ولكن باش نوضحوا نديرو واحد دو بوكل اخرين. الوغ هنا باش نافيشيو كنديرو بورسونتاج دي في هاد الحاله اسباس هنا تابولاسيون يعني باش يكون واحد تابولاسيون واحد ليسباس كبير اونتر لي فالور في نفس لا لين. ابري هنا كنديرو تي اي نو جي فوالا. دونك هنا ندير بوان فيرغول. و قبل ما نسالي هنا فاش ندوز من لين لين خصني نرجع للسطر. الوغ غنزيد واحد برانت اف هنا غندير فيها روتور على لين اللي هي في الحاله سلاش ان. ابري غادي نحيد هادشي فوالا. دابا غادي نيكزيكوتي. دونك هنا عندنا هاد هذا خصنا ليه واحد الفيرغول هنا كومبيلي فوالا. دونك هنا كتشوفوا اننا درنا لافيشاج ديال واحد الطابلو فيه 3 ديال لي لين و6 ديال لي كولون وكاع لي كاز ديالو فيهم 0. هنا باش نديرو هاد ليسباس من هنا لهنا كنديرو سلاش تي. الا بغينا نديرو اسباس عادي فقط كنديرو واحد ليسباس هنا، ولكن ما غاديش يبان بزاف ديال ليسباس اونتر لي دو ولا لي زيليمون ديال ميم لين. دابا غندوزو ليكزارسيس 107. في ليكزارسيس 107 غادي نقاد واحد البروغرام اللي كيخلي لوتيليزاتور يدخل القيم ديال واحد الماتريس ا، من بعد نحسبوا الترونسبوزي ديال الماتريس ا. باش نفهموا اكثر لوتيليزاتور كما قلنا غيدخل دي دوني اللي هما هادو بهذا الشكل هذا. هاد لي دوني يكومبوز واحد الماتريس. دونك من بعد هاد الماتريس خصنا نحسبوا الترونسبوزي ديالها اللي هو على هاد الشكل هذا. الوغ باش نحلوا هذا المشكل هذا نعطيكم لا سوليوشن قبل ما ندوزو للكود بلوكس. اولا غادي يكون عندنا كما قلنا الماتريس ا فيها 4 ديال لي لين و6 ديال لي كولون. تقدروا تبدلوا دونك على حساب لي لين والكولون اللي عندكم بهذا الشكل. الوغ من بعد غنديروا دو بوكل، البوكل الاول والبوكل الثاني. دونك البوكل الاول غادي يمشي من 0 حتى 3، واحد من الثاني غادي يمشي من 0 حتى 5. وفي كل ايتيراسيون غادي نعمروا لا كاز اللي وصلنا ليها بالاستعمال ديال سكان اف بهاد لا فاصون. دونك كنديروا سكان اف بورسونتاج دي كيجي لوتيليزاتور كيدخل لا فالور اللي بغا في كل كاز. من بعد ليتاب سويفونت هي انه
الماتريس انيسيال ديالنا هي هذه فيها 4 ديال لينين و6 ديال لي كولون، ترونسبوزي ديالها هو 6 ديال لينين و4 ديال لي كولون، يعني كنقلبوا لي ديمونسيون. دونك الديمونسيون اللي كانوا هنا كيتقلبوا في الماتريس ترونسبوزي. من بعد كنديروا البوكل الاول. دونك هذا البوكل الاول كيمشي من 0 حتى 3 في الماتريس ا، دونك بحالو غادي يمشي فاش في لوطخ ماتريس اللي هو ماتريس تي من 0 حتى 3، ولكن هذا غادي يمشي على حساب لي كولون. الاول كيمشي على حساب لينين. البوكل الثاني غادي يمشي على حساب لي كولون في الماتريس ا، و اوتوماتيكمون غادي يمشي على لي لين في الماتريس تي ترونسبوزي. من بعد تو سامبلومون باش نحسبوا الترونسبوزي شنو غنديرو؟ غنخدموا بهاد العلاقه هادي. كنمشيو للتي جي اي، هنا تي جي يعني في ماتريس ترونسبوزي، دونك واحد هنا جي كيرمز، يفو فيها اتونسيون، هنا جي كيرمز الاش لي لين، ولكن جي في ا كيرمز لي كولون. اشنو كنديرو؟ كنقلبوا. دونك جي اي في الطابلو تي هي اش؟ هي ا اي جي في الطابلو ا. الوغ باش نفهمو اكثر، دونك هنا 0 0 شنو هي 0 0، هذا ماشي مشكل. هنا غادي نمشيو للثانيه، دونك هنا غادي نمشيو للطابلو تي لانين 0 لا كولون 1، دونك تي 0 1. هنا غادي تقلب هادي في الماتريس ا، هي اش؟ هي ا 1 0، يعني لا لين 1 في لا كولون 0 ديال الطابلو ا. هذيك لا فالور اللي هي هنا نيت 0 غادي نافيكتيوها لا كاز الاخرى ديال تي، وغندوزو توجور في نفس البوكل، حيت كنخدمو حنا بالجي دابا. هنا كنخدمو بالجي ديال اله تي. الوغ هنا دائما كنفيكسيو اش؟ كنفيكسيو لا كولون في لا ماتريس ا، وكنفيكسيو لا لين في الماتريس تي. الوغ غادي نمشيو لتي 0 جوج، يعني لا لين 0 لا كولون جوج كيساوي اش؟ كيساوي لا فالور اللي كاينه في لا لين جوج في لا كولون 0 ديال الماتريس ا، كنهزوها كنحطوها هنايا 7، وكنمشيو هكا حتى كنوصلوا للتسعود. هنا فاش من بعد كنساليو لا لين 0 في الماتريس تي، كندوزو لا لين واحد اللي هو مثلا في هذه الحاله لا كولون 1 في الماتريس ا، ونفس الشيء كنهزو هذيك لا فالور كنحطوها في لوطخ كاز حتى كنساليو جميع لي زيليمون ديال الطابلو تي، وبالتالي في الاخير غادي نكون حصلنا على الماتريس ترونسبوزي تي، وكتبقى لنا اخر حاجه هي نافيشيوها. دابا غنمشيو للكود بلوكس ونحاولوا نقادو هاد لي زانستركسيون. الوغ هذا هو الكود اللي كان عندنا، غادي نحاولوا نبدلو فيه شويه. دونك عندنا هنا دو طابلو، غادي يكون عندنا الطابلو ا، دونك هنا في الاول هاد الطابلو ا هو الماتريس انيسيال، وهذا ترونسبوزي. ابخي غادي نبدلو هنا، غادي نديرو في ا هنا 4، ابخي هنا غنديرو 6. هنا بالنسبه للتي غادي تكون العكس، غادي تكون عندنا فيها 6 4. ليتاب سويفونت هي انني ندخل لي زيليمون ديال الماتريس اللي غادي نستوكيهم في ماتريس تي. دونك هنا برانت اف لوتيليزاتور خصو يدخل هاد لي فالور، غنقول ليه في سيزير لي زيليمون. ابخي غندير روتور على لين، ابخي بون فيرغول. من بعد غنديرو كيما قلنا دو بوكل. البروميير كيمشي من اي ايغال الحاله 0 i strictement inférieur à 4 i plus plus. Après la même chose donc l'autre, donc هنا نديرو g égale 0, donc من بعد g inférieur strictement à 6 et après j plus plus. L'étape suivante هي انني نافيشي واحد ميساج باش نعاون لوتيليزاتور. غنقول ليه تي في الحاله بورسونتاج دي باش يبان لنا تي 0 0 تي 1 0 ainsi de suite. انا نديرو بهاد لا فاصون بورسونتاج دي ايغال ابخي غنديرو فيرغول اي فيرغول جي. ابخي غنديرو سكان اف هنا بورسونتاج دي حيت دو تيب اونتي، دونك لادريس ديال تي اي دونك من بعد جي في الاخير نديرو بوين فيرغول. دونك هذه هي ليطاب الاولى ديال لا سيزي. ليطاب الثانيه نديرو لي شونج ولا نحولوا ديك الماتريس الاولى ترونسبوزي ديالها تي. الوغ كيفاش غادي نديرو؟ قلنا اننا هنا غادي نبداو بالجي، حيت لي كولون في الماتريس ا كيرجعوا ديالين في الماتريس تي. دونك هنا غادي نديرو جي ايغال 0 حتى هادي انفيريور ا 6. هنا جي ابخي هنا غادي يكون عندي يكون عندنا ليلين. دونك هنا اي، هنا راه ممكن تخليو اي و جي، هنا غير خصكم تبدلوا هاد 6 مع 4. دونك باش نفاصيليتو لي شوز كنقلبوهم بجوج، مي راه ممكن توصلوا لنفس النتيجه الا خليتو نفس لي زانديس وبدلتو لي فالور.
الوغ هنا غادي يكون عندنا جي عاد اي. هنا شنو غادي نديرو تو سامبلومون هنا نورمالمون خصنا نديرو ا فوالا. هنا غادي نديرو ايكال هنا غادي نبدلو جوست هادي غادي نديرو هنا تكون عندنا ا كما قلنا اللي غادي تبدل هو هذا كنا عندنا جي كما شفنا الشرح. ابخي اخر حاجه كتبقى هي نافيشيو الريزولتا. هنا باش نبداو لافيشاج غادي نافيشيو اولا الماتريس الاولى اللي هي ماتريس في هذه الحاله الماتريس ا غادي نافيشيو الماتريس ا هي الاولى. هنا باش نافيشيو الماتريس ا نكتب واحد الميساج برونت اف ا ايكال دونك نديرو غوتور على لين هنا بوين فيرغول. ابخي غندير هنا برونت اف ابخي غادي نديرو هنا بورسونتاج دي هنا تي باش سباس ابخي غادي نديرو تي ولا في هاد الحاله ا دونك اي هنا جي مزيان. دونك حيت ا فيها نورمالمون 4 ديال لينين و 6 ديال لي كولوم. هنا دابا شنو غادي نديرو الماتريس الثانيه اللي ماتريس ترونسبوزي ديال ا اللي هي كما قلنا تي كتساوي هنا غادي نبدل. دونك ممكن نخليو لي زانديس غير هنا خصنا نبدلو لي فالور اللي كيمشيو لهم. دونك هنا غادي نمشي حتى 6 هادي غادي نمشي حتى 4. هنا شنو غادي نافيشيو غادي نافيشيو تو سامبلومون تي. الوغ هنا غادي خصنا واحد الغوتور على لين في هاد البلاصه هادي لين الغوتور على لين فاش يسالي البوكل جينا. دونك هنا اكزيكوتيو ندخلو هنا غادي خصنا ندخلو بزاف ديال لي فالور غندخلو دي فالور اللي هما الياتوار. دابا سالت لاسيزي غنشوف الريزولتا. الوغ كيما كتشوفوا هنا عندي واحد ليرور غنشوفوا شنو هو هاد ليرور. الوغ ليرور هو هذا هنا نورمالمون خصنا نديرو جي اي غادي نعاودو غندخلو هاد لي فالور هادو فوالا. دونك الماتريس ا هي هادي دونك عندنا 5 2 3 6 9 1 نورمالمون هذا خصو يكون في اللين الاول ديال الماتريس تي. فوالا دونك عندنا 5 2 3 6 9 1 فوالا. دونك بهاد لا ميثود حسبنا ترونسبوزي ديال الماتريس ا. الوغ دابا غندوزو ليكزارسيس سويفون اللي هو ليكزارسيس 109. في ليكزارسيس 108 غادي نقاد واحد البروغرام كيخلينا ندخلو دو ماتريس ا او بي. الديمونسيون ديالهم هو نفس الديمونسيون اللي هو 4 ديال لي لين و 5 ديال لي كولون. من بعد البروغرام خصو يحسب لا سوم ديالهم بجوج اللي غادي نحطوه في واحد الماتريس اخرى اللي هي سي. الوغ كيما شرحنا غادي يدخل ليوتيليزاتور الماتريس ا والماتريس بي وغادي نحسبوا لا سوم اللي هو سي. مثلا ندخل هاد لي دو ماتريس الماتريس الاولى والثانيه لا سوم ديالهم مثلا في اول اليمون 2 زائد 5 غادي يساوي 7 غادي نحطو في الكاز الاولى. ندوزو لليمون الاخر اللي هو 3 زائد 6 اللي هو 9 غنحطو في الاليمون الثاني في الماتريس سي. وهكا حتى كنساليو جميع لي فالور ديال الماتريس ديالنا اللي هي الماتريس سي اللي غادي تكون فيها لا سوم ديال لي دو. دونك قبل ما ندوزو لا سوليسيون نعطيكم لا ميثود. الوغ غادي يكون عندنا دو ماتريس كما قلنا فيهم 4 ديال لي لين و 5 ديال لي كولون نفس الديمونسيون. غادي يكون عندنا دو بوكل البوكل الاول والبوكل الثاني. البوكل الاول كيمشي من 0 3 الاخر كيمشي من 0 4. في كل ايتيراسيون نطلبوا من اليوتيليزاتور يسيزي لي فالور ديال ا و يسيزي لي فالور ديال بي في كل كاس. دونك هنا باش نسهلوا لي شوز في لا بارتي بروغراماسيون غادي نعتبروا ان ديجا عندنا واحد الماتريس ا و ديجا عندنا ماتريس بي باش ما نسيجوش بزاف ديال لي فالور. من بعد غادي نهتموا اكثر بلا سوم. دونك لا سوم ممكن نحصل عليه ب لا فاصون سويفونت. الوغ باش نحسب لا سوم ديال ا زائد بي يسوفي انني كيما قلنا نستعملوا دو بوكل كيمشي على اي وبوكل اخر كيمشي على جي. وفي كل ايتيراسيون كناخذوا اليمون من ا اللي غادي يكون كيقابل واحد الاليمون في بي ولا سوم ديالهم غادي نحطوه في الاليمون اللي كيقابلوا في سي بهاد لا فورمول. دونك كنديروا سي اي جي كتساوي ا اي جي زائد بي اي جي. وفي الاخر فاش كيساليو لي دو بوكل كنحصلوا على لا سوم ديال لي دو ماتريس في لا ماتريس سي وكنافيشيو. الوغ دابا غادي نمشيو للكود بلوكس ونحاولوا نقادو هاد ليكزارسيس. الوغ هذا هو التصحيح ديال ليكزارسيس اللي كان ديجا عندنا. غادي نحاولوا نربحوا شويه الوقت غادي نموديفيو فيه نيت. غادي قلنا عندنا ا عندنا الماتريس الثانيه هي الماتريس بي نفس الديمونسيون. عندنا الماتريس الاخيره هي الماتريس هذه اللي فيها لا سوم حتى هي نفس الديمونسيون. دونك هذه غادي تكون بي هذه غادي تكون سي. فوالا ليتاب سويفونت هي اش هي انني نطلب من لوتيليزاتور يسيزي لي فالور ديال ماتريس ا. دونك هذه ا من 4 حتى في هذه الحاله 5. هنا في كل ايتيراسيون وغادي نافيشيو هذه. دونك هنا غادي تكون عندنا
في الحالة ا. ابخي هنا كاين واحد التصحيح نورمالمون في لا سوليسيون اللي كان داز قبل هذا ديال ترونسبوزي نورمالمون خصنا نكتبو ا. ترونسبوزي نورمالمون هي الريزولتا اللي غادي تافيش لينا في الاخر اللي كانت هنا. غنكملو دونك هنا غادي ندخلو ا فوالا ندخلو من بعد نفس الشيء غندخلو لي فالور ديال الماتريس الثانيه هي الماتريس دونك غنحيدو هادشي. الماتريس الثانيه هي الماتريس في الحاله بي دونك هنا ماتريس بي بهاد لا فاسون توجور. هنا غادي يكون عندنا كما قلنا 5 ابخي غادي يكون عندنا هنا بي هنا غادي تافيش لينا بي فوالا. كتبقى لي اخر حاجه نحسب لا سوم ديالهم بجوج. دونك باش نحسبوا لا سوم غادي نستعملوا نفس لي بوكل. كنا شنو قلنا في الشرح دونك هادي قلنا غادي يكون عندنا بليس دونك هذا غادي نزيدوه الاش غادي نزيدوه لا وغادي نعطيوه في هاد الحاله السي. دونك عندنا سي اي جي كيساوي ا اي جي زائد الحاله بي اي جي. اخر حاجه كتبقى هي لافيشاج ديال هاد الشيء كامل. دونك غادي نافيشيو الماتريس ا نافيشيو الماتريس بي ونافيشيو لا سوم باش يبان لنا كلشي. دونك باش نافيشيو الشيء توجور غادي نديرو واحد الميساج هنا في هاد الحاله غادي نكتبو هنا ا بوين retour à la ligne. Après هنا غادي نديرو print f نديرو pourcentage في هاد الحاله دي دونك كيما القاعده نديرو هاد تي هذا فيرغول. ابري غنديرو ا اي جي دونك هذا لافيشاج ديال ا. نعاودو نفس الشيء بالنسبه لافيشاج ديال بي ولافيشاج ديال سي. دونك انا ا بي من بعد ا زائد بي اللي هو سي. دونك هنا هادي غادي نبدلو هادي بي وهنا لا سوم غادي نديرو هنا بي وبالنسبه لا سوم غنديرو سي. الوغ غادي نتيستيو. هنا كاين غادي يكون عندنا واحد المشكل هو لا سيزي. دونك غادي يكون عندنا واحد السيزي اللي هو طويل بزاف. دونك هنا سكو جو بروبوز هو اش هو اوليو انكم ديروا الغومبليساج بهاد لا فاسون تقدروا تانيسياليزيو لي فالور ديالهم او ديبي. دونك كوم سا اشاك فوا فاش اكزيكوتيو ما غاديش تبقاو تعاودوا بزاف ديال لي انستركسيون حيت تقدر مثلا يكون عندنا دي زيرور اشاك فوا خصك تسيزي من بعد خصك ترجع تشوف ليغور من بعد باش تفيريفي خصك ثاني تسيزي وهذا غادي ياخذ بزاف د الوقت. دونك هنا ممكن ديروا انيسياليزاسيون ديال لي فالور هنا وتخدموا عليهم. الوغ دونك هنا غادي نسيزي هاد لي فالور بشكل عشوائي. دونك هنا سيزيت لي فالور ديال الماتريس ا نسيزي لا ميم شوز ماتريس بي فوالا. دونك هنا كما كتشوفوا عندنا ايرور. دونك نورمالمون خصنا نديرو دي روتور على لين ما درناهمش. الوغ خصنا نديرو دي روتور على لين. دونك هادشي اللي قلت لكم الفو انيسياليزي دوك لي فالور باش ما نتعذبوش في السيزي بزاف. دونك هنا الوغ غادي يكون عندنا واحد هنا روتور على لين هنا نورمالمون نحيدو هادو. ابخي نديرو كوبي كولي لهذا ندو هنا وغادي ندوه كذلك لهنا في الحالة. غنعاودو نفس لي شوز. فوالا دونك هنا عندنا اوسي دائما عندنا مشكل هنا في الروتور على لين ولكن غادي نشوفو. دونك عندنا الماتريس ا دونك هنا اول اليمون هو فيها واحد هادي زيرو. الماتريس بي دونك فوالا دونك واحد زائد زيرو هو واحد. نفس الشيء بالنسبه لهذا هنا عندنا جوج زائد جوج هي 4. دونك هنا غادي نشوفو هذا المشكل ديال الروتور على لين في الماتريس بي فوالا. دونك هنا الماتريس بي ما درناش فيها روتور مالوروزمون على لين. دونك غندير روتور على لين ونعاودو نيكزيكوتيو. فوالا دابا غادي تكون عندنا الاجابه صحيحه. دونك عندنا هنا ا هي هادي بي هادي ناخذ واحد الفالور هنا مثلا 3 زدنا 6 خصها تعطينا 9 هنا فوالا. دونك الاجابه صحيحه. دابا غادي ندوزو ليكزارسيس 109. في ليكزارسيس 109 غادي نحاولوا نقادو واحد البروغرام كيخلينا ندخلوا دو ماتريس. في هذه الحاله غادي نحسبوا البرودوي ديال دو ماتريس. الوغ غادي تكون ماتريس ا ماتريس بي الريزولتا هو البرودوي. مثلا جا لوتيليزاتور دخل هاد لي دو ماتريس
واحد الماتريس فيها 3 ديال لي لين و4 ديال لي كولون، الماتريس الاخرى فيها 4 ديال لي كولون و 2 لين، غادي يعطينا الريزولطا اللي هي واحد الماتريس فيها 3 ديال لي لين و 2 ديال لي كولون. قبل ما نعطيكم لا ميثود اللي غادي نتبعو غادي نعرف لكم بعدا شنو هو البرودوي ديال دو ماتريس في الرياضيات. دونك عندنا ماتريس ا ماتريس بي، الريزولطا ديالهم ديال البرودوي كيفاش كيتحسب بالطريقه التاليه. اولا خص يكون واحد الشرط محقق، يكون العدد ديال لي كولون في الماتريس الاولى كيساوي العدد ديال لي لين في الماتريس الثانيه اللي غنضربوا فيها. الا ما كانش هاد الكونديسيون صحيح ما يمكنش ندوز. بحال هنا مثلا كاين العدد ديال لي كولون في ماتريس ا كيساوي العدد ديال لي لين في ماتريس بي اللي هو 4. الوغ ممكن ندير البرودوي كيفاش كيتحسب؟ كناخذوا كل لين في الماتريس ا كنضربوه في كل كولون في الماتريس بي بالشكل التالي. الوغ كناخذوا ليليمون الاول مثلا اللي هو 2 كنضربوه في 5، كنزيدوا ليه 4 كنضربوها في 3، كنزيدوا ليه 5 مضروبه في 2، وفي الاخير كنزيدوا ليه 7 مضروبه في 0. هاد النتيجه اللي غادي نلقاو هي اول اليمون في الماتريس سي اللي هي البرودوي ديال لي دو ماتريس اللي هي 35 مثلا. من بعد نفس لا لين كنضربوه في لا كولون الثاني بنفس الطريقه 2 في 6 زائد 3 في 7 حتى كنلقاو واحد الريزولطا، وفي الاخير كنحطوها هنا مثلا اللي هي في الحاله 40. من بعد كنمشيو لا لين سويفونت كنضربوه في الكولون الاول في ماتريس بي، ومن بعد كنضربوه في الكولون الثاني في الماتريس بي، والنتيجه اللي كنلقاو كنستوكيوها في لي كاز اللي هما كيقابلوا هاد لاكاز في الماتريس سي نفس الطريقه. دونك هذه الطريقه اللي كنحسبوا بها البرودوي في الرياضيات. دابا كيفاش هاد لا ميثود غادي نبروغراميها؟ دونك راني نعطيكم لا ميثود كما قلنا اللي خصنا نعرفوا. وفي هذه الحاله خص يكون عندنا لي دو ماتريس ويكون العدد ديال لي لين ويكون العدد ديال لي كولون في ماتريس ا كيساوي العدد ديال لي لين في الماتريس بي. دونك هذا هو الشرط. الوغ هادشي غادي نكتبوه على شكل واحد دو ماتريس في لونغاج سي اللي هما كيتكتبوا بهذا الشكل. نفترض انه عندنا واحد الماتريس ا فيها 3 ديال لي لين و4 ديال لي كولون، وواحد الماتريس بي فيها 4 ديال لي لين و 2 كولون. الماتريس سي هي هذه. الوغ كيفاش ممكن نبروغرامي هاد لي شوز؟ اولا كما قلنا غادي يكون عندنا لا ديكلاراسيون لينيسياليزاسيون ديال هاد لي دو ماتريس ا و بي، و سي غادي نحاولوا نحصلوا عليها بالطريقه التاليه. اولا غادي نستعملوا واحد البوكل الاول، غادي نستعملوا البوكل الاول. هاد البوكل الاول كيمشي على لي لين اللي كاينين في ماتريس ا. دونك الا لاحظتوا مزيان العدد ديال لي لين في الماتريس ا كيساوي العدد ديال لي لين في الماتريس سي. الوغ غادي يكون عندنا نفس البوكل هنا. من بعد غادي نشوف العدد ديال لي كولون اللي عندنا في الماتريس بي هو نفسه العدد ديال لي كولون اللي كاين عندنا في الماتريس سي. الوغ اشنو ممكن نديرو؟ ممكن نديرو لي دو بوكل سويفونت. البوكل الاول لانديس ديالو اي غادي يمشي من 0 حتى ل 2 اللي هو العدد ديال لي لين في الماتريس ا اللي هو نفسه العدد ديال لي لين في الماتريس سي. وغادي يكون عندنا البوكل الثاني اللي لانديس ديالو جي، هذا غادي نستعملوا فيه البوكل الثاني غادي يمشي من 0 حتى ل 1. اوكي دونك هذا هما لي دو بوكل الاولين. دابا كيفاش ممكن نحسب البرودوي؟ اشنو غادي ندير؟ غادي نفيكسي لا سيلول الاولى اللي كاين عندنا في الماتريس ا، وغادي نفيكسي السيلول الاولى اللي عندنا في الماتريس جي. دونك وغادي نحاول نحسب ولا نلقى 32. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي ناخذ ا 00 نضربها في بي 00 وغادي نافيكتيها لسي 00. ولكن واش هذا هو لا سوليوشن؟ لا ما يمكنش نلقى 10 هنا، خصني الجمع ديال هادشي كامل. يعني شنو خصني ندير؟ خصني نزيد لهادشي البرودوي اللي غادي نلقى اونتر السيلول ولا لا كاز ا 01 مع بي 10 ونزيدو تاني ال A 02 مضروبة في B 20 وفي الأخير كنزيدو ال A 03 مضروبة في B 30. هنا إلا لاحظنا مزيان كيفاش ممكن نحصل لهاد الفورمول كاملة. هنا دو بوكل ما غاديش يخلونا نديرو هادشي كامل، خصنا بوكل الثالث اللي هو هذا. إلا لاحظتوا مزيان هنا عندنا واحد لانديس اللي هو بالكحل 0 من بعد 1 كيولي 2 كيولي 3 اللي هو اكزاكتومون اش اللي هو اكزاكتومون العدد ديال لي كولون في الماتريس ا والعدد ديال لي لين في الماتريس بي اللي هو في هذه الحاله 4 كيمشي في هذه الحاله ماش من 0 حتى ل 3 اوتوماتيكمون غادي يخلينا نحصلوا على داك البرودوي اللي كان خصنا اونتر لا لين الاول ديال اولا واحد لينين في الماتريس ا مع واحد الكولون في الماتريس بي. هنا باش نلخصوا عندنا 3 ديال لي بوكل كنفيكسيو اي من بعدو كندخلوا للجي كنفيكسيو عاد كنمشيو لكا وكنبقاو نباركوريو لي زيليمون بالنسبه لكل كاز في واحد لانين في الماتريس ا اللي كيقابلوا لواحد المجموعه ديال لي كاز في واحد الكولون في ماتريس بي. دونك هنا
الى خدينا مثلا لي دو كاز الاولين 2 في 5 غادي يعطينا 10. من بعد غنزيدوها 3 في 4 اللي هي 12. من بعد غنزيدوها 5 في 2 اللي هي 10. ومن بعد 0 في 7 هي 0. وفاش نجمعوا هاد لي شوز غادي تعطينا 32 اللي غادي تكون في لا كاز سي 0 0. الوغ من بعد دابا اون فوا كنسالي هذاك البرودوي كندوز للين الثاني في الجي. ولكن قبل ما ندوز للين الثاني في الجي شنو خصني ندير؟ خصني نافيكتي لسي 0 0. يعني اون فوا يسالي لا بوكل الثالث اللي هو ديال كا، اون فوا يسالي غادي نافيكتي ديك لا فالور اللي غادي نلقى لسي 0 0. ومن بعد ندوزو للجي التالي. دائما كنفيكسيو اي دونك الجي كيولي هو واحد. وكنمشيو ثاني لدوك لي كا كناخدو كل اليمون في لا لين 0 ديال الماتريس ا كنضربوه كل اليمون في لا كولون واحد ديال الماتريس بي بهاد لا فاصون نفس الشيء. وديك لا فالور اللي هي 40 غادي نافيكتيوها ثاني لسي 0 1. وكندوزو لا لين سويفونت. دابا هنا ساليت لي كولون ديال الماتريس بي. شنو غادي ندير؟ دونك هنا حبست دونك غادي نرجع للبوكل الاول غادي ندوزهم 0 ل 1 بهذا الشكل. وغنديرو نفس لي زوبيراسيون اللي كيخلونا نحصلوا على سي 1 0. هنا باش نلخصوا هذا الشيء دونك بصفه عامه غنديروا 3 ديال لي بوكل. البوكل الاول على لي زي اي دونك لي لين في الماتريس ا اللي كيقابلوه لي لين في الماتريس سي. نديروا البوكل الثاني اللي هو ديال الجي. هاد الجي اللي كيقابلوا لي كولون في الماتريس بي مع لي كولون في الماتريس الريزولتا سي. واخيرا كنزيدوا البوكل الثالث اللي كيمشي على لي كولون ديال الماتريس ا مع لي لين ديال الماتريس بي. دونك في كل ايتيراسيون اشنو كنديروا؟ كناخذ واحد بي دونك في الاول غادي يكون كيساوي 0. شنو كنزيد ليه؟ ولا كنزيد ليه ا اي كا مضروبه في بي كا جي. وفاش كيسالي كا من 0 حتى 3 في هذه الحاله ديك لا فالور كنافيكتيها لسي اي وكندوز من بعد للجي التالي او لا اي التالي. دونك هاد لا ميثود اللي شفنا دابا غادي نحاولوا نكتبوها ونوتيليزون لونغاج سي باش نقادو واحد البروغرام اللي كيخلينا نحسبوا البرودوي ديال دو ماتريس. الوغ باش نركزوا اكثر على لا سوليسيون باش ما نركزوش بزاف على لا سيزي. دونك كنعتبروا انه عندنا هاد لي دو ماتريس ا او بي دونك هما هادو لي فالور ديالهم ممكن تبدلوهم. هنا il faut initialiser هاد لي فالور افون البدايه ديال البروغرام. دونك ممكن تانيسياليزيهم بهاد لي فالور هادو. ممكن تاخذوا دي فالور اخرين. من بعد الا كنتم سالين ممكن ديروا لا سيزي ديال لي زيليمون ديال ا او بي باش تحسبوا دون فاسون ديناميك البرودوي ديال دو ماتريس كما غادي يكونوا. هنا نعتبر انه عندنا هاد لي دوني غادي نحاولوا دابا نقادوا البروغرام. دونك غادي نحتاجوا لداك بي اللي كنا شفنا في الشرح. غادي نحتاجوا لثلاثه ديال لي زانديس كما قلنا اي فيرغول جي فيرغول كا على 3 ديال لي بوكل. من بعد غنديروا البوكل الاول كما قلنا. هاد البوكل الاول كيمشي من اي ايكال 0 بوين فيرغول اي ستريكتومون انفيريور 3. دونك هنا كنهضر على العدد ديال اش ديال لي لين في الماتريس ا اللي كيقابلوا العدد ديال لي لين في الماتريس سي. ابري دونك هنا غنديروا اي بلس بلس. دونك هذا هو البوكل الاول. من بعد البوكل الثاني هو غادي يكون عندنا فيه جي. دونك هنا غادي يكون عندنا جي 0 غادي يمشي حتى ستريكتومون انفيريور ا جوج. فوالا يكون عندنا هنا جي باش ما يكونش عندنا ايرو ابري غادي نحسبوا دابا البرودوي كما قلنا. غادي يكون عندنا اش غادي يكون عندنا بوكل الثالث ديال كا. هاد البوكل الثالث ديال كا كيمشي من اش؟ كيمشي من هنا كيمشي على هاد لي كولون في ماتريس ا ولي لين في ماتريس بي. يعني غادي يمشي من 0 حتى لاش هنا كا غادي يمشي حتى في الحاله ستريكتومون انفيريور 4 هنا كا. ابري ليطاب سويفونت هي اش؟ هي انني نحسب البرودوي. دونك كيما قلنا غادي ندير داك بي غادي انيسياليزيه في الاول في هاد الحاله بزيرو. واشاك فوا اشنو غادي ندير؟ غادي نزيد ليه البرودوي ديال اللي وصلت ليه. دونك بي كيساوي اش؟ دونك انا بي مينوسكول انا غادي نشد بي كيساوي اش؟ كيساوي بي نيت. وغادي نزيد ليه اش كيما شفنا في الشرح. غادي نزيد ليه ا. انا توجور ممكن ترجعوا الشرح باش تفهموا اكثر. دونك اي كا دونك حيت كنتحركوا على هاد الماتريس هادي. دونك هنا هاد اي هو هذا ديال دونك اللي كيمشي على هذا. دونك كا كيما قلنا كيمشي على هادي هنايا. اشاك فوا غادي نضربو في اش؟ غنضربو في هاد الحاله في بي. هنا
هكا كيمشي على لي لين، يعني خصنا نسبقوه. وشكون اللي كيمشي على لي كولون ديال بي كيمشي ليه دونك لي واخد جوج اللي هو جي. فوالا ابخي غادي نديرو بوين فيرغول. دونك فاش يسالي لي زيتيراسيون ديال هاد البوكل كا غادي نكون حصلت على البرودوي اللي غادي ندير في اش مكاز اي جي. دونك غادي نديرو سي اي جي، غادي نافيكتيو ليها القيمه ديال بي اللي وصلنا ليه. وبهاد لا فاصون غادي نكون حسبت البرودوي ديال لي دو ماتريس. دابا اجي نافيشيو هادشي اللي درنا. اولا غادي نبداو بالافيشاج ديال الماتريس ا. دونك هنا نديرو برينت اف، غنديرو مثلا ا دو بوين مثلا روتور على لين. ابخي غادي نمشيو اي جي مزيان. دونك هنا اشاك فوا شنو غادي نديرو؟ غادي نافيشيو واحد ليليمون في الماتريس ا. دونك هنا غادي نديرو بورسونتاج دي اسباس ولا تابيلاسيون. ابخي غنديرو في هاد الحاله ا اي جي. دونك هنا بوين فيرغول. ابخي غنديرو واحد برينت اف هنا نرجعو للين، ميبقاش عندنا المشكل وقع لنا في ليكزيرسيس اللي داز. نديرو بوين فيرغول. دابا هذا فيما يخص ا. انا نديرو نفس الشيء فيما يخص بي. هنا في بي لي زانديس كيتبدلو اولا لي فالور ديالهم هنا كيتبدلو. دونك هنا غادي يكون عندنا جوج. هنا جو بونس عندنا ايرور. دونك ا كتمشي هنا 3 4 ماشي. دونك هنا 3 4 هذا كيمشي دونك 4 جوج. دونك غادي تكون عندنا نفس هنا 4 هنا جوج. اشاك فوا غادي نافيشي بي اي جي. كتبقى لي اخر حاجه نافيشي الماتريس اللي هي الملتيبليكاسيون ديال ا في بي. دونك هنا غادي نكتب مثلا ا فوا بي. دونك بالنسبه ل دونك الريزولتا اللي هي سي كتفيها اش فيها 3 جوج. دونك هنا غادي تكون عندنا 3 هنا جوج. هنا اشاك فوا غادي نافيشي لا فالور ديال سي. غادي نيكزيكوتي. دونك عندنا دي زيرور. هنا خصنا بوين فيرغول بطبيعه الحال. هنا بوين فيرغول غادي نيكزيكوتي. دونك هنا با ديرور. دونك غادي نشوف واش الريزولتا لقيت صحيح ولا لا. الوغ هنا عندنا لا لين الاول هنا فيه دونك جوج 3 5 7. دونك جوج في 5 شحال هي 10 زائد 3 في 4 هي 12. 12 زائد 10 هي 22 زائد 5 في جوج اللي هي شحال اللي هي 10 ثاني. 10 زائد 22 هي 32 زائد 5 7 في 0 اللي هي 0. الوغ هنا خصنا نلقاو 32. فوالا 32. دونك لا ميم شوز في لي زوتر فالور. دونك عندنا لا ميثود صحيحه. دونك هذه هي لا ميثود اللي كنحتاجو ليها باش نحسبوا لا ملتيبليكاسيون ديال دو ماتريس. دابا غندوزو ليكزيرسيس 110. في ليكزيرسيس 110 غادي نكتبوا واحد البروغرام كيخلينا اننا نعمروا واحد الطابلو عنده نفس الديمونسيون، يعني عدد ديال لي لين كيساوي العدد ديال لي كولون. ومن بعد البروغرام غادي يحسب لا سوم ديال الدياغونال ديال ديك الماتريس. الوغ باش نفهموا اكثر المطلوب غادي يكون عندنا لوتيليزاتور خصو يدخل لي دوني وخصنا نحقق الريزولتا. بالنسبه لهاد الحاله الا دخل هاد الماتريس هادي خصنا نحسبوا الصوم ديال الدياغونال، يعني 2 زائد 9 زائد 3 زائد 2 زائد 3 اللي هي في الاخير 19 ونافيشوها لوتيليزاتور. دابا غادي نعطيكم لا سوليوشن قبل ما ندوزو للبروغراماسيون. بالنسبه لينا غادي يكون عندنا 5 ديال لي لين و5 ديال لي كولون، يعني ندو بوكل من 0 حتى 4. البوكل الاول هو اي، البوكل الثاني هو جي، ولوتيليزاتور في كل ايتيراسيون كيدخل واحد القيمه ديال واحد ليليمون من الطابلو ديالنا اولا ديال الماتريس ديالنا. نفترض انه دخل هاد لي فالور هادو. ابخي ليتاب سويفونت هي اش؟ هي انيسياليزيو بعدا واحد الفاريابل اس بزيرو، ومن بعد شنو غنديرو؟ غادي نقلبوا على هاد الكونديسيون فوقاش كيتحقق. توجور راه كنديرو لي دو بوكل اي و جي. لو فيت انه كيتحقق اي كتساوي جي، اشنو غادي نديرو؟ غادي نشدو داك اس وغنزيدو ليه القيمه اللي غادي تكون عندنا في ام اي جي، سينو ما غنديرو حتى شي حاجه. الوغ كنبداو. دونك هنا الا بدينا غادي يكون عندنا لا فالور الاولى ديال اي هي 0، لا فالور الاولى ديال جي هي 0. دونك الكونديسيون صحيح. الوغ شنو غنديرو لا سوم اس غادي نزيدو ليه ام في هاد الحاله 0 0 اللي هي جوج. دونك بالتالي تولي اس هي جوج. ومن بعد غندوزو الجي كيساوي واحد. دونك هنا واحد ما كيساويش 0. لا ميم شوز بالنسبه لجوج، بالنسبه لثلاثه لا ميم شوز، و سي ل 4. هنا غادي نكون ساليت جي. غادي ندوز دابا لا لين سويفونت. نفس الشيء غادي نعاود واش واحد كتساوي 0 لا، ولكن واحد كتساوي واحد. وبالتالي في هذه الحاله شنو غندير؟ غادي ناخذ اس اللي القيمه ديالو ديجا هي جوج، غنزيد له في الحاله 9 غتولي هي 11.
وكنمشي هكا حتى كنوصل لاخر كاز في الطابلو اللي غادي تكون هي 4 4 وغادي نزيد ديك لا فالور اللي فيها هي 3 غنزيدها ل 6 وغتولي عندنا القيمه هي 19 وكنافيشي اس في ليكرون ديال الاورديناتور اونتيليزون برينت اف. دابا غنمشيو لكود بلوكس ونحاولوا نطبقوا نفس لا ميثود. الوغ اول حاجه هي شنو غنديروا لا ديكلاراسيون ديال واحد طابلو ام دونك لا طاي ديالو 4 4 ديجا الانيسياليزاسيون ديالو ممكن ديروا دو بوكل باش تدخلوا لي فالور ديالو. دونك انا باش نركزوا اكثر على لا سوليوشن غادي نعتبروا ان ديجا عندنا دي فالور. ابري غادي ندير اي جي ديال لي دو بوكل. الوغ اللي غادي نديرو دابا غادي نحاولوا نحسبوا لا سوم ديال الدياغونال. الوغ باش نحسبوا لا سوم ديال الدياغونال عندنا دو بوكل. البوكل الاول كما قلنا كيمشي ايغال 0 اي ستريكتومون انفيريور ا 4 اي بلس بلس. ابري لا ميم شوز في الثاني دونك غنديرو فور دونك انا جي ايغال في الحاله 0 جي ستريكتومون انفيريور ا 4 حيت عندنا نفس لي لين نفس لي كولون جي بلس بلس. هنا كيما شفنا في لا كونديسيون تو سامبلومون اف كان عندنا اي كيساوي جي. اشنو غادي نديرو غادي نافيكتيو السوم دونك اس غنافيكتيو لي في الحاله اس غنزيدو اش غنزيدو ام اي جي. ابري ليتاب سيفون نقدروا نافيشيو الماتريس ديالنا قبل ما ندوزو لا سوليوشن. نقدروا نكتبوا هنا برينت اف مثلا في الحاله الماتريس هي ام اوتور على لين افيشيوها عاد نافيشيو لا سوم. الوغ هنا غادي نحيد هادو دونك نديرو برينت اف دير دونك غنديرو بورسونتاج دير هنا طابيلاسيون ابري فيرغول. الحاجه اللي غنديروها هنا هي تي ولا في الحاله ام اي جي اي. ابري قبل ما نساو نديرو روتور لا لين هنا نحبسو هادي ابري كيبقى لينا اخر حاجه هي لا سوم. دونك انا باش نافيشيو لا سوم غنكتبو لا سوم دو دياغونال اي. دونك هنا غنديرو ام لا سوم دو لا دياغونال برينسيبال دو لا ماتريس ام اي بورسونتاج دي وفي الاخير غادي نديرو واحد دونك نديرو اس. الوغ غادي نتيستيو البروغرام واش فيه دي زيرور. الوغ با ديرور اكزيكوتيو فوالا. الوغ هنا الماتريس ديالنا هي هادي فوالا تافيشات دونك جوج زائد سو دي شحال هي في هاد الحاله 11 زائد 3 هي 14 14 زائد 3 17 فوالا. دونك لا سوم دياغونال هو 17. الوغ الاجابه ديالنا صحيحه. الوغ ممكن تبدلوا هذا البروغرام ترجعوا هاد العدد ديال لي لين ولي كولون ديناميك يعني ديكلاروا واحد الفاريابل اخر مثلا تسموه مثلا طاي ومن بعد لوتيليزاتور كيدخل لا فالور ديال الطاي وعلى اساس ديك الطاي كتريزيرفي واحد الطابلو وكتدخلوا ليه من بعد لي فالور ديالو دون فاصون حتى هي ديناميك كديروا دو بوكل فور فور عاد من بعد كتحسبوا ثاني لا سوم ديال دياغونال بنفس لا ميثود اللي شفنا هنا. الوغ دابا غندوزو ليكزارسيس 111. في ليكزارسيس 111 غنقاد واحد البروغرام كيدير ليشونج ديال تريونغل انفيريور افيك تريونغل سوبيريور في واحد الطابلو ا دو ديمونسيون. باش نفهموا اكثر دونك عندنا هاد لي دو طابلو مثال دونك اشنو خصنا نديرو خصنا نديرو ليشونج ديال لي دو تريونغل. داك التريونغل اللي لتحت كيطلع لفوق وداك التريونغل اللي للفوق كيرجع لتحت. مثلا في الماتريس الاولى كانت عندنا 0 3 غادي تبدلوا عدد ودي 3 0 من بعد في لا لين سويفونت غادي تكون عندنا 7 1 غتولي 5 3 وفي المقابل ديالها غتولي 7 1 دونك بهاد لا فاصون كندير ليشونج. هنا كما قلنا لوتيليزاتور غادي يدخل هاد الماتريس هادي غتعطينا هاد الماتريس هادي دونك كنديروا ليشونج سيميتري ديال لي دو تريونغل اولا لي فالور اللي كاينين في دو تريونغل ديال الماتريس. الوغ قبل ما ندوزو لا سوليوشن نعطيكم لا ميثود اللي غادي نحتاجو ليها. اول حاجه شنو غادي نديرو غادي تكون عندنا واحد الماتريس ام بطبيعه الحال لوتيليزاتور خصو يدخل لي فالور ديالها. هنا نعتبروا انه ديجا عندنا واحد الماتريس ولي فالور ديالها هما هادو. من بعد ليطاب سويفونت هي اش هي انني ندير دو بوكل دونك هاد لي دو بوكل ماشي بحال هذوك اللي شفنا هنا. هاد البوكل الاول ما غاديش يمشي من 0 حتى 4 ولكن غادي يمشي من 0 حتى 3. البوكل الثاني ما غاديش يمشي من 0 حتى 4 ولكن غادي يمشي من اي زائد 1 حتى 4. هنا كمثال دونك الا مشينا لانديس الاول ديال البوكل الاول اللي هو 0 الثاني ما غاديش يبدا من 0 ولكن غادي يبدا من 0 زائد 1 يعني غادي يبدا من 1. دونك هاد لا سيلول اولا هاد لا كاز اللي هي في هاد الحاله ام 0 1 غادي تبدل مع اش مع ام 1 0 دونك 3 غتبدل مع 0 غتولي هنا 3 0. من بعد ندوزو
توجور هنا الفيكس راه مفيكسي عندنا اي، دونك اي كيدوز ليليمون سويفون يعني غادي يولي جوج. نفس الشيء هنا ام جوج زيرو غتبدل مع ام زيرو جوج، وهكا حتى كنساليو هاد لانين. نفس الشيء فاش كندوزو لانين سويفونت، دونك هنا غادي يولي عندنا اي هو اش هو واحد، دونك اوتوماتيكمون جي ما غاديش يبدا من واحد ولا ما غاديش يبدا من زيرو، غادي يبدا من اي زائد واحد، يعني غادي يبدا من واحد زائد واحد اللي هو جوج. دونك هاد لا سيلول اللي كاينه هنا اللي هي ام واحد جوج غادي تبدل مع اش مع ام جوج واحد بهاد لا فاصون. اوكي دونك غادي دابا نعطيكم لا ميثود هنا باش نفهموا اكثر. كما قلنا غادي نخدموا على هاد ليكزومبل هنا. دونك عندنا اي هو جوج، دونك اوتوماتيكمون جي غادي يكون جوج زائد واحد اللي هو 3. دونك عندنا ام جوج 3 اشنو غادي يطرى ليها؟ غادي تبدل مع اش مع ام 3 جوج. دونك باش نديرو هاد ليشونج غادي نعتبروا عندنا واحد الفاريابل اخر هو تي، غادي نحطو فيه هاد لا فالور بروفيزوارمون دونك بشكل مؤقت. من بعد غادي نمشيو لام جوج 3 غادي نافيكتيو ليها، غادي نقلبوا هذيك، دونك جوج مع 3 غنقلبوها 3 مع جوج. هاد لا فالور جوج كنافيكتيوها لاكاز في هاد الحاله ام جوج 3 وغتولي عندنا اش تولي عندنا فيها جوج. من بعد باش نبدل لا فالور ديال ام 3 جوج كنافيكتي ليها داك تي لي ستوكيتو بروفيزوارمون، وبالتالي كنكون درت ليشونج بين هاد لي دو فالور، وكنمشي حتى الاخر وكندير اخر ايشونج اونتر مثلا ام 3 4 مع ام 4 3. هنا بصفه عامه شنو هي العلاقه اللي غادي نحتاج ليها؟ كما قلنا باش نلخصوا هادشي عندنا دو بوكل، البوكل الاول كيمشي من 0 حتى 3، البوكل الثاني كيمشي من اي زائد 1 حتى 4. من بعد كنستعمل هاد لي شونج هذا بهاد لا فاصون، دونك فقط كنقلب اي مع جي وكنستعمل واحد الفاريابل اللي هو تمبورير اونتر لي دو باش ندير لي شونج اللي هو الفاريابل تي. الوغ دابا غنمشيو للكود بلوكس ونحاولوا نبروغراميو هاد البروغرام هذا. الوغ هذا هو لا سوليسيون اللي كان عندنا ديجا، غادي نحاول نبدل فيه شويه. دونك هنا غادي يكون عندنا كما قلنا الماتريس اللي هي ديالنا اللي هي ا. هاد الماتريس ا غادي يكون عندنا عندنا تي هنا، غادي يكون عندنا كذلك اي و جي، هنا ما غاديش نستعملوا هادي. من بعد اشنو قلنا اي ما غاديش يمشي حتى لاخر اليمون اللي لانديس ديالو 4، غادي يمشي حتى الاليمون ما قبل الاخر اللي لانديس ديالو 3. جي مناش غادي يبدا؟ غادي يبدا من اي زائد 1، هذا غادي يمشي حتى لاخر انديس ماشي مشكل 4. هنا اشاك فوا شنو غندير؟ غنمشي للتي، غادي نافيكتي لي اش، غنافيكتي ليه ديك ا اي جي اللي وصلت ليها. من بعد ليتاب سويفونت هي انني نافيكتي ل ا اي جي، نافيكتي ليه في هاد الحاله باش نربحو شويه الوقت غادي نديرو بيكولي. دونك هنا ا اي جي غادي نافيكتي ليه القيمه اللي كاينه عندنا في اش، هنا في نفس الشيء في ا، هنا غادي يكون عندنا جي اي. واخيرا هاد اي جي غادي نافيكتي ليه اش، غادي ولا جي اي غادي نافيكتي ليه في الحاله في الاخير تي بهاد لا مانيير. دونك هنا غادي نافيكتي ليه هادي، دونك هنا غادي تكون عندنا تي. فوالا دونك دابا درت ليشونج ديال لي دو تريونغل على الماتريس توجور ا. الا افيشيت الماتريس ا اشنو غادي يطرا؟ غادي نافيشي القيم جداد يعني مورا لي شونج، دونك خصني نافيشي افون لي شونج ومن بعد لي شونج. دونك انا غادي ندير هذا هنا عندنا الماتريس ا كتمشي من حتى ل5 حتى ل5، اشاك فوا كنافيشي الماتريس ا. و ابري غادي ناخذ هاد الماتريس ا ابري لي شونج حتى هنا، هادي ما عندي ما ندير بها دابا. دونك غادي نكتبو هنا مثلا طابلو ايشونجي، ولا طابلو نكتبو هنا طابلو انيسيال مثلا، هنا طابلو ايشونجي، وغادي نشوفو واش ايشونجا ولا لا. الوغ هنا غادي نيكزيكوتي، دونك عندنا دي زيرور. الوغ هنا خصنا نحيدو هادي نورمالمون. فوالا دابا غادي نيكزيكوتي انوفو با ديرور. فوالا دونك الطابلو انيسيال هو هذا، دونك عندنا 2 3 5 7 9. هادي دابا خصها ترجع في لانين، دونك هنا عندنا 2 مزيان، هنا 3 مزيان، هي رجعت هنا، 5 رجعت هنا، 7 رجعت هنا، وفي الاخير هنا نورمالمون 9 خصها ترجع هنا. دونك كاين عندنا اون ايرور. شوفوا شنو هي هاد ليرور. الوغ ليرور هي اش؟ هي اننا خصنا نمشيو حتى ل5 ماشي حتى 4، وهنا خصنا نمشيو حتى ل4 ماشي 3. غادي نيكزيكوتيو انوفو. الوغ هنا دابا هنا في الشيء، دونك قلنا 3 غتجي هنا، 5 غتجي هنا، 7 غتجي هنا، 9 غتجي هنا، مزيان.
دابا غناخد هاد لا فالور، دونك هاد لا فالور اللي هي 9 خصها تكون ايشونجات مع 6. دونك غادي نشوف، دونك هنا هي 6 مزيان، نورمالمون هنا خصها تكون 9 وي 9، دونك كان ايشونج. دونك هاد 4 مع 5 خصها تكون ايشونجات وي 5 مع 4. دونك لا ميثود ديالنا صحيحه. دونك هادي هي لا ميثود اللي ممكن نعتمدوا عليها باش نديروا ليشونج ديال لي دو تريونغل انفيريور سوبيريور فواحد الماتريس اللي هي مثلا عندها نفس لي لين ونفس لي كولون. دابا غندوزو ليكزارسيس 112. في ليكزارسيس 112 غادي نقادو واحد البروغرام كيخلينا اننا نعمرو واحد الطابلو دو ديمونسيون. العدد ديال لي لين ديالو هو 4 والعدد ديال لي كولون ديالو هو 6. الوغ من بعد البروغرام غادي يحسب المينيموم والماكسيموم ديال كل لين والمينيموم والماكسيموم ديال كل كولون. مثلا الا لوتيليزاتور دخل الطابلو هذا، دونك في لين الاول خصنا نحسبوا المينيموم وكذلك الماكسيموم، في لين الثاني لا ميم شوز، وكذلك في لي كولون، لا كولون الاول الثاني الثالث. دونك خصو افيشي لي ريزولطا سويفون. دونك مثلا هنا الا شفنا شكون هو المينيموم في لين الاول هو 0 مزيان، شكون هو الماكسيموم هو 9. دونك هنا هادي الريزولطا الثانيه 9. الا شفنا في لا كولون الاول شكون هو المينيموم هو 3 مزيان، وشكون هو الماكسيموم هو 9. دونك هكا كنافيشيو كاع هاد لي فالور. دونك قبل ما ندوزو لا سوليسيون غنعطيكم لا ميثود. لا ميثود عندنا واحد الطابلو تي لوتيليزاتور خصو يعمر لي زيليمون ديالو. دونك غادي يكون عندنا اي كيمشي من 0 حتى 3 و جي كيمشي من 0 حتى 5، وغادي يعمرهم بسكان اف. نفترض اننا عندنا ديجا داك الطابلو باش نتكونسونطراو البارتي الثانيه ديال البروغرام اللي هي نحسبوا نحدوا المينيموم والماكسيموم ديال كل لين وكل كولون. الوغ غادي نبداو بالمينيموم ديال واحد لا لين. اشنو غادي نديرو؟ اول حاجه غادي نستعملوا البوكل الاول. هاد البوكل كيمشي على لي لين. دابا غادي اولا نحدوا لي لين، من بعد نوريكم ديال لي كولون. غادي نمشي من 0 حتى 3. بالنسبه لاول لين اشنو غادي ندير؟ غادي نعتبروا ان المينيموم هو اول اليمون في داك لا لين، مثلا 0 0 اللي هو في هذه الحاله 3. من بعد عندي البوكل الثاني. هذا البوكل الثاني كيمشي من اي في هذه الحاله ايكال 1 حتى 5، وغادي نقارن داك المينيموم اللي اعتبرته في الاول سيبوزيتو مع لي زوطخ زيليمون اللي كاينين عندنا في داك لا لين. الا لقينا ان المينيموم كبر من واحد من هذوك لي زيليمون كنبدلوا المينيموم، سينو ما كنديرو حتى شي حاجه. دونك اشاك فوا كنلقى واحد كبر من المينيموم كنبدل المينيموم داك العدد اللي وصلت ليه لانه غادي يكون صغر منه. الو غادي نبداو واش 3 اكبر من 5 لا، واش 3 اكبر من 7 لا، واش 3 اكبر من 8 لا، واش 3 اكبر من 0 وي. بالتالي شنو غنديرو؟ غنبدلو لا فالور ديال المينيموم وغادي تولي فيها لا فالور ديال 0. الوغ من بعد اخر اليمون لا ما غاديش نديرو لي شونج، وبالتالي غنستنتجوا ان المينيموم هو 0. نعاودو نفس الشيء مع لا لين سويفونت، يعني كنفيكسيو الاول اليمون دونك 1 0 وفاش كيسالي لا لين دونك كنستنتجوا ان المينيموم مثلا في هذه الحاله هو 1. بالنسبه دابا الماكسيموم، بالنسبه للماكسيموم ديال واحد لا لين نفترض اننا غنخدموا على لين جوج. هنا نفس لا ميثود كنفيكسيو الاول، كنقولوا ان الاول هو الماكسيموم وكنشوفوا واش كاين شي فالور اخرى ولا شي اليمون اخر في داك لا لين كبر من داك الماكسيموم. الا لقينا شي وحده كنبدلوا الماكسيموم. مثلا بحال هنا مثلا نشوفوا واش 3 اكبر من 8 لا، 4 اكبر من 8 لا، 4 اكبر من 8 لا، 7 اكبر من 8 لا، 8 اكبر من 8. دونك هذه بوتيتر دونك ديروها. دونك في الاخر ممكن نستنتجوا ان ام ممكن نستنتجوا ان الماكسيموم ديال هاد لا لين هو 8. ومن بعد كندوزو لا لين سويفونت نفس الشيء بالنسبه للماكسيموم ولا لين بالنسبه للماكسيموم والمينيموم. دابا الفو فير اتونسيون. دونك هنا حسبنا دابا هذا فيما يخص الميثود ديال الماكسيموم والمينيموم ديال واحد لا لين. الوغ البوكل الاول كيمشي على لي لين، عاد لداخل ديالو البوكل الثاني كيمشي على لي كولون. دابا كيفاش غادي نحددوا المينيموم والماكسيموم ديال واحد الكولون؟ هنا اشنو خصنا نديرو؟ خصنا نقلبوا الترتيب ديال لي بوكل. خصنا نبداو بالبوكل الاول هو كيمشي على لي كولون، عاد نشوفوا لي لين. الوغ نفس الطريقه كناخذوا ان اول الاليمون في داك لا كولون اللي هو مثلا 0 0 هو المينيموم مثلا في هذه الحاله 3، وكنشوفوا واش كاين شي واحد اخر صغر منه. دونك مثلا انا فاش غندوز هاد لي زوطخ انطلاقا من 1 حتى 3 ما غادي نلقى حتى شي واحد، وبالتالي غنستنتج ان المينيموم هو 3. بالنسبه للماكسيموم نفس الشيء، كنعتبروا ان الماكسيموم هو اول اليمون في لا كولون مثلا 0 1 في الحاله، ومن بعد كنشوفوا لي زوطخ واش كاين شي واحد اكبر من 5. مثلا في هذه الحاله نقدروا نستنتجوا ان 7 اللي هي اخر وحده اكبر من 5، وبالتالي غادي تكون عندنا الماكسيموم ديال هاد لا كولون هو 7. دونك هنا
اللي كيتبدل هو اش هو الترتيب ديال البوكل. دونك كنبداو في الاول بالبوكل ديال لي لين عاد لي كولون، في الثاني كنبداو بلي كولون عاد لي لين. دابا غادي نمشيو للكود بلوكس ونحاولوا نقادو هاد ليكزارسيس. الوغ بالنسبه لينا هذا هو لي سوليسيون اللي كان عندنا ديجا، غادي نحاولوا الا احتاجنا منه شي حاجه نهزوها. الوغ نعتبروا ان الطابلو تي ديالنا هو هذا انيسياليزيناه ديجا. الوغ ليتاب سويفونت هي انني نديكلاري الماكسيموم باكس لين، هادو دي فاريابل غادي نخدم بهم لداخل ديال البوكل. المين ديال كل لين، الماكس ديال كل كولون، واخيرا المين ديال كل كولون. ليتاب سويفونت هي انني نافيشي في هاد الحاله الماتريس، نقدروا نبداو بها، نقدروا نبداو بالافيشاج هو الاول. الماتريس ديالنا اللي هي الماتريس ا. دونك روتور على لين، دونك نافيشيوها. دونك ديجا عندنا هادي، غادي ناخذ هاد الكود هذا باش نربحو شويه الوقت. الوغ هنا عندنا اي كيمشي من 4، هنا 6. دونك هنا غادي نافيشيو اش، غنافيشيو الماتريس اللي هي في الحاله ماشي ا تي، دونك مسمينها تي مزيان. دونك هذه هي الفاز الاولى. دابا غادي نحدو، غادي نبداو بلي الماكس والمين ديال كل لين. الوغ كما قلنا غادي يكون عندنا البوكل الاول غادي يمشي على لين، والبوكل الثاني غادي يمشي على لي كولون. الوغ شنو غادي نديرو؟ كما قلنا هذا كيمشي من 0 حتى 4، هذا غادي يمشي من 1. هنا هاد زاكولاد غنديرهم دابا شنو غادي نديرو؟ قبل ما نبداو كل لين ولا نبداو كل كولون، غادي نعتبروا ان في هذه الحاله الماكس ديال لين هو اول اليمون في الطابلو اللي هو تي. الحاله غادي يكون عندنا اي 0 1 2، وفي الاخير دائما غادي نبداو من اليمون 0، حيت كنفيكسيو اش؟ كنفيكسيو اول كاز في كل لين. غنعاودو نفس الشيء مع اش؟ مع المين ديال كل لين. دونك هنا غادي نديرو المين ديال لين، نفس الشيء. دابا غادي نشوفو كيفاش نحسبو الماكس. دونك الا قلنا لقينا الماكس مثلا، نبداو بالمين، لقيتو ان الماكس صغر من واحد القيمه اخرى في الطابلو تي اي الحاله جي، اشنو غادي نديرو؟ غنديرو لي شونج، غنديرو ان الماكس ديال لين هو داك الاليمون اللي وصلنا ليه. من بعد إلز، دونك هنا ما غاديش نديرو إلز، غنديرو واحد اف اخرى. دونك هنا ما غاديش نديرو إلز حيت ما غنديرو حتى شي حاجه ما لقيناهاش. دونك اف ديال اش في هاد الحاله ديال المينيموم. شبه الوقت، دونك الا لقينا واحد المين ولا المينيموم ديال لالين اكبر من واحد ليليمون اخر في الطابلو، المينيموم ديال لالين غادي نبدلو. هنا باش ربحنا الوقت جمعنا لي دو في واحد البوكل. اشاك فوا قبل ما نسالي لها بوكل، دونك انا فاش نسالي لها بوكل ديال كل لين غادي نافيشي باش نربحو الوقت. هنا باش نافيشيو غادي نكتبو كله ماكس دو لا لين مثلا ديال الطابلو اللي وصلنا ليه pourcentage دي اي pourcentage دي. دونك نديرو غوتور على لين. هنا غادي يكون عندنا اي، دونك بدينا بالماكس، دونك غادي يكون عندنا ماكس لين بوان فيرغول. لا ميم شوز بالنسبه للمين ديال كل لين. دونك عندنا المين هنا غادي يكون عندنا اي، هنا المين فوالا. دابا هذا فيما يخص لي الماكسيموم والمينيموم ديال كل لين. دابا غنحسبوا الماكسيموم والمينيموم ديال كل كولون، غنعتمدوا على نفس الطريقه. غادي نحيدوا هذا الكود هذا دابا مابقاش خدام، نعتمدوا على نفس الطريقه. هنا اشنو قلنا؟ غادي نبدلوا الترتيب. دونك غادي يكون عندنا جي غادي من 0 حتى 6. هنا دابا غادي يكون عندنا هنا 0 هنا 0. هنا في هذه الحاله غادي يكون عندنا، نقدروا نخليو نفس لي زانديس. دونك غير هو هذا الانديس راه كيمشي على اش؟ على اي. دونك هنا غادي يكون عندنا هنا اي. نقدروا باش تفهموا اكثر نديرو جي، ماشي مشكل. نديرو جي نديرو اي جي. دونك كنبداو دابا بلي كولون. هنا دابا غادي يكون عندنا الماكس ديال كولون، وهنا غادي يكون عندنا المين ديال كولون. ابخي هنا غادي يكون عندنا اي. دونك هاد اي كيمشي من 1 حتى لاش؟ عندنا 4، يعني غادي يمشي حتى 4 اشاك فوا. دونك هذا اي، دونك هنا عندنا اي. اشاك فوا كنلقى واحد تي في هاد الحاله اي جي. دونك هنا عندنا الماكس ديال كولون
غادي نبدلوه، ولا المين ديال هادي غادي نبدلوه. هنا غادي نكتبو دو لا كولون، هنا دو لا كولون، هنا غادي يكون عندنا دابا ج. غادي نيكزيكوتيو نشوف واش هادشي صحيح. دونك عندنا هنا واحد بوين فيرغول نسيناها. فوالا دونك هنا غادي نشوفو عندنا الطابلو ديالنا هذا هو تي، دونك هذا هو هادشي اللي فيه. دونك الماكس ديال لا لين زيرو، الماكس ديال لا لين زيرو هو تسعود، وي صحيح. المينيموم هو زيرو، مزيان. دوزو لا لين سويفونت، هنا الماكس هو تسعود، المين هو واحد، مزيان. دونك بالنسبة لي كولون، دونك غنبداو بالكولون الاول، شكون هو الماكس فيه هو تسعود، فوالا. المين هو نورمالمون عطانا خصو يعطينا، هنا عطانا 3، نورمالمون خصو يعطينا اش، خصو يعطينا جوج. هنا عطانا تسعود، هنا كيبقى كيعاود هادشي. دونك هنا عندنا اون ايغور، اشنو هي اننا جو بونس خصنا نديرو الماكس ديال كولون و المين ديال اللين. هنا خصنا نبدلوهم، خليناهمش دابا غادي نشوفو. الوغ هنا عطانا تسعود جوج، مزيان. لا لين ولا لا كولون سويفونت هنا غادي يعطينا 7 3، وي. الوغ هادي هي لا ميثود اللي خصنا نخدمو بها باش نحددو هاد الماكس والمين ديال كل كولون. دابا غندوزو ليكزارسيس 113. في ليكزارسيس 113 غادي نكتب واحد البروغرام كيطلب من اليوتيليزاتور انه يعمر واحد الطابلو تي، دونك لي ديمونسيون ديالو 4 6. من بعد كنشوفو كنديرو لا ريشيرش ديال ليكزيستونس ديال واحد العدد ان في داك الطابلو تي، واش كاين ولا لا. دونك الا كاين شحال مره كاين داك العدد ان في داك الطابلو باش نفهمو اكثر. دونك اليوتيليزاتور غادي يدخل دي دوني و دي ريزولطا. الوغ هنا مثلا غادي يدخل هاد الماتريس هادي وغادي يشوف واش 8 كاينه هنا ولا لا. دونك هنا الا شفنا 8 كاينه والعدد ديال المرات اللي كاينه في الماتريس ديالنا هي 4 ديال المرات. دونك غادي يقول لي ان ام سو تروف دون لو طابلو، غادي افيشي ان النومبر دوكورونس دو 8 في الطابلو تي هي 4. قبل ما ندوزو لا سوليسيون نعطيكم لا ميثود. نفترض ان لوتيليزاتور استعمل واحد دو بوكل وعمر لي زيليمون ديال الطابلو. الوغ ليتاب سويفونت هي انه يدخل ان، مثلا دخل 8 ودخل هاد لي زيليمون هادو كيما شفنا. اول حاجه غادي نبداو بها هي كيفاش نشوفوا واش كاينه ان في الطابلو ولا لا. دونك هنا باش نقولوا ان ان كاينه في الطابلو، هنا نعتبروا ان عندنا واحد ان ما كايناش في الطابلو. باش نديروا هادشي غادي نديكرارو ان، غنديكرارو اكس واحد الفاريابل وغادي نعطيو القيمه 0. دونك الا بقات القيمه ديالو 0 مورا التريتمون اللي غنديرو من بعد غنقولوا ان هذاك ان راه ما كاينش في الطابلو. الا تبدلت القيمه ديال اكس غادي نقولوا ان راه كاين في الطابلو. الوغ غادي نشوفوا كيفاش غادي نشوفوا هاد القضيه هادي. غادي نشوفوا نقارنوا ان مع لي زوغ زيليمون في الطابلو. دونك غنديروا دو بوكل، واحد كيمشي من 0 3 الاخر 0 5. اشاك فوا كنلقى هاد لا كومباريزون صحيحه كان انكريمونتي لا فالور دو اكس. غادي نبداو مثلا في هاد الحاله واش ليليمون تي 0 0 كيساوي ان، واش 3 كتساوي 8؟ لا ندير حتى شي حاجه. غندوزو ليليمون سويفون ولكن فاش نوصل ل 0 3 ليليمون 0 3 اللي لا فالور ديالو 8 كتساوي 8 وبالتالي غادي انكريمونتي لا فالور دو اكس غتولي هي 1 وكنمشي حتى كنوصل لاخر اليمون في الطابلو اللي هو 3 5. دونك هنا 6 ما كتساويش 8 وبالتالي داك لا فالور غتبقى في اكس هي لا فالور اللي كانت ديجا في داك التريتمون. دونك هنا غادي تكون هي 4. الوغ ليتاب سويفونت هنا الا بقات لا فالور ديال اكس كما قلنا هي 0 نقدروا نستنتجوا ان ان ما كاينش في الطابلو. الا تبدلت القيمه ديال اكس غنقولوا ان ان كاين في الطابلو. بالتالي في هذه الحاله مثلا اكس راه كيخالف 0 وبالتالي ان سو تروف دو طابلو 8 كاينه في الطابلو. كتبقى لنا اخر حاجه ولو نومبر دوكورونس دو ان دون طابلو تي. باش نافيشيو تو سامبلومون نافيش لا فالور ديال اكس. لا فالور دو اكس هنا هي 4 وبالتالي لا فالور ولا لو نومبر دوكورونس دو ان دو تي دون تي هو 4. دابا غنمشيو للكود بلوكس ونحاولوا نقادو هاد ليكزارسيس. الوغ نعتبروا ان عندنا هاد الماتريس نيت ماشي مشكل نخلو تي. الوغ غادي يكون عندنا اي و جي. هنا غادي يكون عندنا ان و اكس اللي كنا شفنا. الاخر غادي نحيدو باش نربحو شويه الوقت. الوغ غادي نافيشيو تي. دونك نافيشيو هاد الماتريس هادي ماشي مشكل. ليتاب سويفونت هي اننا غادي نحيدو هاد لي تريتمون. ليتاب سويفونت هي اننا نطلبوا من اليوتيليزاتور يدخل لنا واحد الفالور ديال ان. دونك هنا غادي نقول في هو غادي يدخل النومبر اللي بغا. من بعد سكان اف باش نرجعوا القيمه ديال ان. دونك بورسونتاج دي هنا لادريس ديال في الحاله ان بوين فيرغول. ليتاب سويفونت هي اننا كما قلنا نعتبروا ان اكس كيساوي 0 ونشوفوا
واش كاين ان في الطابلو ولا لا. من بعد غنستعملوا هاد لي دو بوكل اللي كاينين هنا، نديرو لهم كولي هنا فوالا. من بعد غنشوفوا دونك اف في هاد الحاله اكس ماشي اكس ولكن ان كيساوي اش تي اي جي. شنو غادي نديرو؟ غادي نافيشيو تو سامبلومون، ولا ماشي غادي نافيشيو، غادي انكريمونتيو اكس، نديرو اكس بلس بلس فوالا. واخيرا كتبقى اخر حاجه هي كنشوفوا القيمه ديال اكس. دونك اف اكس بقى كيساوي زيرو. شنو غادي نديرو؟ غادي نكتبو برانت اف كو بورسونتاج دي اللي هو غادي يكون ان ne se trouve pas dans le tableau فيرغول، نديرو هنا ان دونك بوين فيرغول إلز في هاد الحالة راه ان كاين في الطابلة. دونك نديرو برانت اف غنكتبو كو نقدرو نكتبو كاع ديريكتومون اي دونك فواحد بورسونتاج اخرى. اي دونك هنا نديرو بورسونتاج دي ابخي كان افيشيو ان دونك هو هذا دونك اللي غادي يكون هنا، وهاد دي غادي يكون هو لا فالور ديال اكس كيما كنا شرحنا. دابا غادي نيكزيكوتيو واش هادشي صحيح فوالا مزيان. دونك غادا كيطلب مني البروغرام ندخل واحد القيمه، ندخلو مثلا زيرو. الا شفنا هنا زيرو خصو يعطينا انه كاين ويعطينا انه تعاود واحد المره. وي دونك صحيح. الوغ غادي نيكزيكوتيو انوفو ندخلو مثلا واحد القيمه تعاودت بزاف مثلا بحال 5. 5 كاين هنا كاين هنا كاين هنا دونك كاين 3 المرات. هنا عطانا 4 دونك فين هي الخمسه الاخرى؟ فوالا نسينا هاد 5 دونك عندنا 4 ديال المرات. فوالا دونك هادي هي لا ميثود اللي غادي تخلينا نحلو هاد البروبليم هذا. دابا غندوزو ليكزارسيس 114. في ليكزارسيس 114 غادي نقادو واحد البروغرام كيطلب من لوتيليزاتور انه يسيزي واحد الطابلو تي، العدد ديال لي زيليمون ديالو هما جوج ولا لي ديمونسيون ديالو هما جوج. ومن بعد البروغرام غادي يافيشي الديتيرمينون ديال الماتريس. الوغ كيفاش ممكن افيشي الديتيرمينون؟ دونك هنا كما قلنا البروغرام هو هذا الديتيرمينون هي هادي. دونك كناخدو ا في دي ناقص بي في سي. مثلا دخلنا هاد لي فالور دونك غادي ناخدو جوج في 4 هي 8، غادي نقسم منها 5 في 8 وفي الاخير غادي تافيشي لينا 32. دونك هادي هي المطلوب في هاد ليكزارسيس. دونك كومون فير؟ دونك البروغرام هذا بسيط بزاف. غادي يكون عندنا دو بوكل، واحد كيمشي على لي لين الاخر كيمشي على لي كولون. لوتيليزاتور غيدخل لي فالور لي بغا و ابخي غنستعملو هاد العلاقه هادي. دونك غناخدو تي 0 0 مضروبه في تي 1 1 ناقص تي 0 1 مضروبه في تي 1 0 وغادي نافيكتوها لدي تي وغادي نافيشيو دي تي اللي هي غتكون ديتيرمينون. دابا نمشيو لكود بلوكس ونحاولو نكتبو هاد لي انستركسيون. الوغ باش نربحو شويه الوقت غادي نخليوه هنا. دونك هنا غادي قلنا جوج نقدروا مثلا هاد المره نقولوا لوتيليزاتور بحال هاد الحاله ماشي مشكل الا درنا واحد دو بوكل وسيزينا لي فالور. غادي يكون عندنا الوقت باش نسيزيو. دونك هنا عندنا الديتيرمينون اللي غادي نحصلوا عليها كما قلنا. غادي نقولوا لوتيليزاتور يسيزي لنا لي فالور ديال الماتريس. دونك غادي يكون عندنا اي جوج. دونك انا غادي نمشي حتى جوج، هادي غادي نمشي حتى جوج. من بعد في كل ايتيراسيون هنا نقدروا نزيدوا مثلا تي في هاد الحاله، نقدروا نزيدوا تي في هاد الحاله بورسونتاج دي بورسونتاج دي اخرى كيساوي هنا غادي نديرو هادي نديرو هنا اي جي. ابخي ليتاب سويفونت هي نديرو سكان اف باش نرجعو هاد القيم هادو. دونك عندنا هنا سكان اف، هنا غادي نديرو بورسونتاج في هاد الحالة تي وغادي نديرو هنا تي اي جي. دونك هنا تي فوالا. دونك هنا غادي نزيدو لادريس ديال هاد ليليمون فوالا. دونك هنا باش نحسبو الديتيرمينون سي تري سامبل. دونك هنا الديتيرمينون كتساوي مثلا في هاد الحالة غادي نحيدو هاد لي انستركسيون مبغيتش نحتاجوهم برانتيف غنحتاجوها. دونك دي تي كتساوي اش كما قلنا. دونك تساوي تي في الحالة 0 0 فوا دونك هادي ناقص هادي فوا هادي. نمدو دابا لي زانديس. دونك هنا عندنا 1 1 هنا عندنا 0 1 1 0. دونك هنا غادي نكتبو كل ديتيرمينون دو لا ماتريس اي. ابخي غادي نيكزيكوتي نشوف واش هادشي هنا ايرور. دونك هنا عندنا واحد لو بوين فيرغول هنا
دابا غنيكزيكوتي ندخل لي فالور هنايا، ندخلو مثلا 5 6 2 4. نورمالمون ديتيرمينون هي 5 نضربوها في 4 تعطينا 20. غنقصو منها 6 في 2 هي 12. دونك 20 ناقص 12 هي 8. دونك لا فالور صحيحه. دونك هادي هي لا ميثود اللي ممكن نخدمو بها باش نحسبو الديتيرمينون ديال واحد لا ماتريس. دابا غندوزو لاخر اكزرسيس في هاد الفيديو هذا اللي هو ليكزرسيس 115. فهاد ليكزرسيس 115 غنخدمو على واحد البروبليم ديما كنلقاوه في البروغراماسيون اللي هو التريونغل دو باسكال. هنا غنطلبوا من لوتيليزاتور انه يدخل واحد القيمه ديال ان، من بعد غنافيشيو لوتيليزاتور واحد الماتريس كاري بي اللي هي تريونغل دو باسكال اللي الديمونسيون ديالها هو ان زائد 1. باش نفهموا اكثر المطلوب في ليكزرسيس، لوتيليزاتور غيدخل ان، من بعد غنافيشيو لهاد لوتيليزاتور تريونغل دو باسكال. مثلا الا دخل 4 غادي نافيشيو لو تريونغل دو باسكال بهذا الشكل. دونك فيه هنا شحال فيه الديمونسيون ديالو ولا العدد ديال لي لين ديالو هو 4 زائد 1 هو 5. دونك عدد ديال لي لين 5. ومن بعد هادو هما لي زيليمون ديال تريونغل دو باسكال. دونك باش نفهموا اكثر تريونغل دو باسكال اولا لا ميثود اللي غادي نخدموا بها من بعد، دونك كنطلبوا لوتيليزاتور يسيزي لا فالور دو ان. عندنا لا فالور اللي دخل لوتيليزاتور هي 6. تريونغل دو باسكال العدد ديال لي لين غادي يكون فيه هو 7. من بعد اشنو هو تريونغل دو باسكال؟ تريونغل دو باسكال كيقول لنا ان كاع لي ديبي د لي لين فيهم واحد وكاع لا فان ديال لي لين فيهم واحد، ولي فالور اللي لداخل ديال تريونغل دو باسكال كيتحسبوا بلا ميثود سويفونت. مثلا هاد لا فالور كيفاش غنحسبوها؟ كنحسبوها بلي دو زيليمون اللي قبل منا اللي هما هادو. دونك 1 زائد 1 غتعطينا 2. لا ميم شوز في هذا اشنو غادي نحسبوها؟ نحسبوها ب1 زائد 2 اللي هي 3. وبالنسبه لليليمون سويفون اللي هو هذا، دونك كناخذوا توجور دوك لي زيليمون اللي قبل منه، دونك اللي قبل منه مباشره اللي قبل منه في ناقص 1، والقيمه ديال لاصون كنحطوها في هاد لاكاز هادي. الوغ دابا غادي نعطيكم لا ميثود اللي غادي نخدموا بها باش نحلوا المشكل او لا تريونغل دو باسكال. اولا غادي يكون عندنا واحد البوكل كيمشي من 0 حتى ل 6، من 0 حتى ل 6. دونك 6 هي العدد اللي دخل لوتيليزاتور اللي هو 6. غادي نمشيو حتى ل n. من بعد غادي يكون عندنا البوكل الثاني. هذا البوكل الثاني هذا كيتبدل. في الاول كيمشي من 0 حتى ل 0، يعني غادي يمشي واحد ليتيراسيون. المره الثانيه غادي يمشي من 0 حتى ل 1. المره الثالثه غادي يمشي من 0 حتى ل 2. بصفه عامه كيمشي من 0 حتى ل اي اللي وصلنا ليه دابا. الا بدينا في 0 دونك جي كيمشي من 0 حتى ل 0. الا كنا مثلا في اي ايكال 2 جي غادي يمشي من 0 حتى ل 2. الا كان اي مثلا هو 6 دونك غادي يمشي جي من 0 حتى ل 6. دونك هادو هما لي دو بوكل اللي غادي نحتاجو له. من بعد اشنو كنديرو؟ دونك كنديرو جوج ديال الحوايج قبل ما نبداو لا بوكل جي. دونك كنمشيو دائما الاول اليمون في لا لين اللي غادي يكون لانديس ديالو بطبيعه الحال في كاع لي لين هو 0. لانديس ديال لا كولون ديالو غادي يكون لانديس ديال لا كولون ديالو في كاع لي لين هو 0. كنافيكتي له واحد. حنا تهنينا من اول بارتي في تريونغل دو باسكال. لا بارتي الاخيره اشنو كنديرو؟ دائما كنمشيو ليليمون اللي لانديس ديال لا لين ديالو بحالو بحال لانديس ديال لا كولون ديالو. دونك اي كيساوي جي مثلا 0 0 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6. بصفه عامه كنمشيو لاي اليمون اللي لانديس ديالو تي اي اي دونك كيتعاود. دونك كنافيكتو له واحد. دابا حنا سالينا لي دو، دونك هذاك الشيء اللي غادي يكون في الاول في الاخير. دابا كيفاش ممكن نحصل على لي فالور اللي كاينين لداخل ديال تريونغل دو باسكال؟ ممكن نحصل عليهم بالطريقه التاليه. مثلا تي جوج واحد اشنو هو تي 1 0 زائد تي 1 1. بصفه عامه تي اي جي كيساوي اش؟ كيساوي تي ديال اي ناقص 1 جي ناقص 1 زائد اش زائد تي ديال اي ناقص 1 ديال جي. دونك اللي طبقناها غادي نلقاو هاد لا فورمول اللي شفنا واحد الفوق. دونك تي جوج واحد كيساوي تي 1 0 تي 1 1. دونك باش نفهموا اكثر نطبقوا هاد لا فورمول على لا سيلول اولا لا كاز ولا ليليمون تي 6 3. الوغ اول حاجه شنو غادي ندير؟ اي غادي نقص منه واحد وجي نقص منه واحد، يعني تولي عندنا اش 6 ناقص 1 هي 5 و3 ناقص 1 هي 2. دونك غادي يولي عندنا تي 5 2. هذا غادي نزيدوه لاش؟ غادي نزيدوه لتي اي ناقص 1 جي. اي ناقص 1 هي شحال قلنا؟ هي 5. غادي يبقى جي هو دونك عندنا تي 5 3. دونك ديك لا فالور لا سوم ديالها غادي نحطوها في تي 6 3. وبالتالي غادي نكون حددت لي 3 فورمول اللي غادي نخدم بهم. الفورمول الاولى اللي هي ديال اي 0 دونك هذه كتعطينا اول اليمون في كل لين. من بعد غادي لا فالور اللي غادي تكون عندنا في اخر اليمون في كل لين اللي هي اي. ومن بعد
تي اي جي. دونك كيفاش كنحصل عليها؟ دونك لي فالور اللي كاينين لداخل ديال التريونغل باسكال كنحصل عليهم بلا ميثود سويفونت. دونك اي ناقص واحد جي ناقص واحد زائد تي اي ناقص واحد جي. نفس لي انستركسيون دابا غادي نعاودوهم بالاستعمال ديال كود بلوك سون يوتيليزون لونغاج دو بروغراماسيون سي باش نبروغراميو التريونغل دو باسكال ديال واحد ان غادي يدخلو لوتيليزاتور. الوغ هنا غادي نعطيكم واحد لا بروبوزيسيون ديال واحد لا سوليوشن. ممكن ديروا بروبوزيسيون اخرى دونك بالاستعمال ديال نفس لا ميثود. هنا غنديروا ماكسيموم ديال العدد ديال هذا هو 14 في واحد الطابلو. هنا تقدروا تختاروا قل تقدروا اكثر. من بعد غادي نطلبوا من لوتيليزاتور يدخل لا فالور دو ان، ومن بعد غادي يكون عندنا او سي اي او جي غادي نخدموا بهم من بعد في لي بوكل. هنا كما كتلاحظوا اننا ما يمكنش نفوتوا 14 لين في الطابلو ولا تريونغل باسكال. الوغ لا فالور اللي غادي يدخل لوتيليزاتور خصها تكون محصوره بين 1 حتى 13. هنا تقدروا تزيدوا تقدروا ديروا حتى 100، ولكن تقولوا لوتيليزاتور دخل لنا واحد القيمه محصوره بين 1 حتى 100. اوكي دونك هنا هذا سوليسيون ممكن تخدموا بدوطر سوليسيون. الوغ هنا باش ناسوري ان لوتيليزاتور غادي يدخل واحد القيمه محصوره بين 0 حتى 13 نقدروا نستعملوا لا بوكل دو وايل. هنا غير باش هنا تقدروا كاع ما تستعملوش ماشي مشكل، ولكن تكونوا عارفين ان لا فالور اللي غتدخلوا محصوره بين 0 و 13. دونك هنا وايل هذه محصوره بين 13 اولا في هذه الحاله كبر من 13 ولا اصغر من 0. دونك ان strictement supérieur à 0 ولا ايغال. اشنو غادي نديرو؟ غادي نبقاو نعاودو واحد الانستركسيون تاع افيشال لوتيليزاتور يعاود دخل لنا ديك القيمه. دونك هنا نقولوا ليه اونطري لو دوغري ان دو تريونغل هنا نكتبوا ليه نقدروا بارونتيز الماكسيموم اللي تقدر تزيد هو مثلا 13. ensuite غنديرو print f ولا scan f في هذه الحاله باش نرجعوا لا فالور scan f. هنا غادي نرجعوا القيمه اللي غادي يدخل بورسونتاج دي نزيدو لي غويمي après donc référence de n. فوالا دونك هنا تهنينا من الدوغري اللي غادي يدخل لوتيليزاتور. دابا غادي نجيو نعمرو التريونغل دو باسكال. دونك الا دخل هو 7 دونك التريونغل غادي يكون فيه 8، دخل هو 3 غادي يكون التريونغل فيه 4. دونك على حساب اشنو غادي يدخل. الوغ كيما شفنا في الشرح غادي نديرو واحد فور. دونك البوكل الاول هاد البوكل الاول كيمشي من اي ايكال 0 كيما شفنا في الشرح اي انفيريور او ايكال لان توجور كيما شفنا في الشرح. دونك اي بلس بلس. هنا اشنو غادي نديرو؟ اول حاجه قبل ما نبداو البوكل الثاني غادي نافيكتيو الاي كيما شفنا في الشرح ديال اي 0 كاع لي بروميي زيليمون ديال كل لين غادي نافيكتي لهم قيمه 1. وكذلك اخر اليمون في في التريونغل اللي هو في الحاله غادي يكون اي. هذه الحاجه الاولى. دابا ممكن ندوز للبوكل. هاد لا بوكل غادي نطريطيو به لي زيليمون اللي كاينين لداخل ديال التريونغل دو باسكال. دونك جي ايكال 1 point virgule G inférieur strictement à I point virgule G plus plus. Après في هاد الحالة شنو غادي ندير؟ غندير تي اي جي كيما شفنا في الشرح. هنا غادي يكون عندنا دابا جي. هنا قلنا اننا غادي نمشيو من هنا ستريكتومون هنا مزيان. دونك هنا ابخي غادي نشوفو هنا. دونك هنا الا كان عندنا 0 دونك راه ماغاديش ندخلو لهنا حيت جي ما كيساويش 0. اوكي الا كان عندنا واحد لا ميم شوز ما غاديش ندخل هنا، ولكن لو فيت انه يكون عندنا هنا ليليمون جوج غادي ندخل هنا. اوكي دونك جوج حيت غادي يكون عندنا من واحد حتى هنا ستريكتومون غادي يكون عندنا واحد ليليمون انسي سويت. دونك هنا اشنو غادي نديرو؟ غادي ناخدو تي في الحاله ديال اي ناقص 1 ديال جي غادي نزيدو ليها اش تي ديال اي ناقص 1 ديال جي ناقص 1 كيما شفنا في لا غولاسيون. دونك هادي لا غولاسيون اللي كنا شفنا. ابخي كتبقى لي اخر حاجه هي الافيشاج ديال الريزولطا. دونك انا نكتبو برانت اف تريونغل دو باسكال دو دوغري pourcentage d نديرو هادو بوان غوتور لا لين مثلا ان وكنديرو واحد دو بوكل نفس الشيء. البوكل الاول دونك انا ما عادش نديرو دابا هادو. الوغ البوكل الاول
دونك 0 دونك هنا ان، بعد هذا كيمشي الثاني من 0 كيحبس من جي دائما، كيحبس في اي، دونك 1 ايكال اي في جي بلس بلس. دونك ا شاك ايتيراسيون اشنو كنديرو، كنافيشيو، كنديرو واحد برانت اف هنا، كنافيشيو البورسونتاج تي، نقدر نديرو واحد طابيلاسيون تي ابخي فيرغول، نديرو تي اي بعد جي، في الاخير كنديرو بوان فيرغول، ومن بعد كنرجعو هنا وكنديرو واحد برانت اف غوتور لا لين مورا كل لين. دونك غادي نيكزيكوتيو نشوف واش كاين شي ايرور، با ديرور. دونك هنا كيطلب مني ندخل واحد القيمه، دونك هنا باش نقادو مزيان لافيشاج نديرو واحد بوان ا، نديرو اسباس، مثلا دخلت ناقص 6، دونك خصو يعاود يقول لي دخل واحد الفالور، دخلت مثلا واحد الفالور اكثر من 14 مثلا 18، خصو يقول لي عاود دخل الفالور، ولكن انا دخلت 6 غادي افيش لي الطابلو ولا التريونغ دو باسكال دوغري 6 اللي هو فيه العدد 7 ديال لي لين، دونك 1 2 3 4 5 6 7. دونك هذا هو التريونغ دو باسكال اللي خدينا مثلا هاد القيمه هذه هي 5 زائد 10 اللي هي 15. نقدروا مثلا ندخلوا واحد القيمه اكبر، مثلا ندخلوا 13، فوالا غادي يعطينا التريونغ دو باسكال دوغري 13. فوالا دونك هذه كانت لا ميثود اللي ممكن تخدموا بها باش تحسبوا التريونغ دو باسكال. وبهاد ليكزيرسيس غادي نكونوا سالينا هاد لا فيديو اللي هو الفيديو 23 اللي هو لا فيديو 23 في هاد السلسله ديال التمارين ديال دروس ديال لونغاج سي. في الفيديو الجاي غادي نشوفوا دوطخ زيكزيرسيس اللي عندهم علاقه مع لي طابلو ا بليزيور ديمونسيون، ماشي دو ديمونسيون، بليزيور ديمونسيون. دي زيكزيرسيس عندهم علاقه مع لي شين دو كاركتير في لي دو طابلو، في لي طابلو ا دو ديمونسيون، وكذلك غادي نشوفوا كيفاش نخدموا لي بوينتور مع واحد الطابلو de 2 dimensions.